جالك حالة بتقول ان هي عندها صداع. الحالة دي بتشتكي من صداع بقالها 15 سنة، ما بيروحش خالص بكل الأدوية. كم سنة؟ بتاخد 15 سنة. هي عندها كم سنة؟ هي عندها 58 سنة. انت لقيتي ايه في الكشف طيب؟ هي أول ما دخلت عليا لقيت الوضع بتاعها بتاع جسمها كله مش مظبوط، فكل اللي كان شاغلني إن هو ظهرها عامل كده وفي قتب ظاهر، وببص على كل جسمها وهي بتتكلم على مشكلة الصداع، بس كل اللي كان شاغلني إن ترتيب الحاجات على بعض في جسمها ما كانش مظبوط. ودقنها طالع لقدام وقتب ظاهر جدا. تخيلت اول حاجه ان يكون سبب اللي هي بتتكلم فيه ان الحاجات دي مش مترتبه على بعض، فزنقه كل الاعصاب وكل الدم اللي رايح من قبل ما اشوف اي حاجه ولا احط ايدي عليها. وما حطيتي ايدك لقيتي كده؟ حطيت ايدي لقيت ضغط هنا جامد جدا على العضلات اللي هي تحت الجمجمه على طول دي. فدي بتضغط على الاورده والاعصاب المهمه جدا اللي رايحه تغذي المخ. دي اول حاجه. وده يعني هي كانت بتصحى من النوم تعبانه ولا قالت لك انا موجوعه اول ذا تايم؟ كان بيجي لها صداع طول الوقت، لازم تاخد على الاقل يومين 4 برشامات او 2 عشان الصداع يروح، ولازم يجي لها اتاك مرتين في الاسبوع. الاتاك دي هجمه الصداع لازم يقعد طول اليوم، تقدرش ان هي تستحمل اي حاجه، ومش بيروح باي حاجه ولا باي علاج. طب هي عملت معاك كام جلسه تقريبا؟ احنا بدأنا عملت معايا تقريبا لحد دلوقتي 6 جلسات. من اول 3 جلسات بدأت تقول ان لسه الصداع ما بيروحش، وقلت لها لا، لسه الموضوع محتاج شغل اكتر، ولسه محتاجين نفك كل ده، نفك الجزء ده من قدام ونفك الجزء من ورا ونفك الدماغ والعضلات بتاعة الرقبة، كل ده علشان اوصل نتيجة معينة. النهاردة لسه اول يوم. بدأت تقول لي الاسبوع اللي فات كله ما فيش ولا مرة جه فيها صداع. كانت بجد فرحانه جدا. من غير مسكنات؟ من غير مسكنات ولا هجمه جت ولا اي حاجه. مبسوطه جدا. بس النهارده بعد 6 جلسات، النهارده اول يوم بعد 6 جلسات. الاسبوع اللي فات كله ما حصلش فيه اي هجمه. طب كنت مدياها واجب او تمارين او حاجه؟ طبعا، عشان تفرد ظهرها. كنت مديها حاجات بسيطه جدا، مش تمرينات كبيره. بس كل حاجه خدي بالك من وضعك وانت قاعده كده. تاني حاجه مهمه ان هي كانت ما شاء الله عليها بتصلي تهجد وبتصلي حاجات كتير، فبتوطي كتير في بوزيشن مش مظبوط. علمتيها توطي صح يعني؟ فعلمتها ازاي توطي من غير ما تضغط على كل ده وانا بسجد. ما شاء الله انها بتسجد كتير، لكن ده ممكن يكون سبب. فبتقولي ايه ده انا بصلي مثلا 12 ركعه بالليل. قلت لها حلو كويس جدا، ناخد ده وريني بتوطي ازاي. بتوطي مثلا كده فبتضغط لي على حاجه اكتر. فقلت لها لا، نوطي نسجد مفيش مشكله، بس نوطي بطريقه تفتح لي المسارات دي. تمام. ما شاء الله. طيب يعني انا عايز اعرف معلش لو تسمحي لي. كان عندها مشاكل في دراعاتها؟ كان في تنميل او كان في حاجه؟ لا لا ولا الموضوع كله لا. كان مقتصر كان عندها وجع زمان في نص ظهرها هنا لما بقف شويه. بس هي طبعا قالت انا مش مهتمه، انا اهم حاجه عندي الصداع. قلت لها مش مهتمه ازاي؟ قلت لها مش مهتمه، ده كان البدايه. الفقرات الصدريه الضغط بتاعها هو ده مفتاح كل حاجه. فاظبط لي الفقرات الصدريه، قلل لي الضغط على الرقبه، قلل لي الضغط على الظهر من تحت وبعدين كل الحاجات دي توصل للمخ. طب معلش انا اسف، اشرحي لي ايه هي الفقرات. انا مش فاهم ايه الفقرات الصدريه. الفقرات الصدريه اللي هي الفقرات اللي هنا دي في نص الظهر بالظبط، بعد الرقبه وقبل الفقرات القطنيه اللي هي الظهر، اللي هي الناس مش مهتم بيها خالص. اهم حاجه رقبتي وجعاني، ظهري وجعاني، بس اللي في النص هو ده المفتاح. حرك الفقرات الصدريه بطريقه معينه، لان هي ممكن تبقى ستك، ممكن تبقى لازقه في مكانها وما ينفعش تلف كده وتلف كده. فبالتالي مين بيقوم بالدور ده؟ اللي فوق او اللي تحت. يعني اللي الفقرات الصدريه ما بتعملوش بيدفع حسابه بالظبط. ومش شرط توجعني، ومش شرط توجعني، مش شرط الفقرات الصدريه توجعني. يعني ممكن ما فيش حد بيجي دايما يقول لنا في الكلينيك ان الحته دي في نص ظهري بتوجعني. لا، هي بتقول لي الحته دي بتوجعني، رقبتي بتوجعني، صداع ظهري يا دكتور مش قادر. تقصدي ان يعني مش لازم الفقرات الصدريه، مش لازم الفقرات الصدريه تكون اساسا لا بوجعاني عشان تاثر لي على لا خالص، مش شرط فقرات القطنيه. تمام. فيري جود. طب معلش سؤال تاني، اخر سؤال معلش، انا اسف عشان وقتك يعني. لا طبعا. الناس اللي هي الفورورد هيد، اللي هي الناس اللي دماغها طالعه كده لقدام. انت قلتي بفك ورا وفك قدام، انت بتفكي قدام؟ طبعا. بايه اللي ممكن يشدني قدام من وجهه نظرك يعني؟
احنا في الاستيوباثي عامه بنحتاج السمارت واي والشورت واي علشان نخلي الجسم نفسه هو اللي يصلح نفسه. حلو. يعني انا لقيت الجزء ده قدام، فانا عايز اعدل الجزء اللي ورا، مش همسك العظم واشده. أوكي. لا، بخلي الجسم نفسه هو اللي يعمل ده. بايه؟ بطرق قصيره شويه، ان انا افك الجزء اللي قدام. الجزء اللي قدام ده عباره عن ايه؟ عباره عن فاشيه، طبقه رقيقه زي اللايرز دي. الفاشيه دي ماسكه من هنا لحد هنا، فلو هي عندهم كده وانا طالع لقدام كرافته بالظبط، زي لو انا الكرافته شدتها شويه وفردتها بجنتل ستريتش، حاجه بسيطه خالص، هتبدا هي تحسن الجزء ده من ورا من غير ما اجي الجزء اللي ورا خالص. هيتبقى لي جزء صغير، مجهود صغير قوي ورا، انا هشتغله بقى بمساج، بعضلات، بحرك العظم نفسه. بس الجزء الاكبر ان انا احرك الجزء اللي قدام ده، بسهل عليا انا. الجزء اللي قدام ده اللي هو ساحب لقدام الفاشيه ده. ده حاجه بسيطه جدا الناس ما بتاخدش بالها منها، بس هو ده زي اللايرز دي بالظبط وعامله كده. ومهما انا اقعد اشتغل قدام وسايبه ده ورا كده عامل كده، ملوش اي لازمه. لازم الاول اعمل ده. هو ده شد من الوضع اللي احنا قاعدين فيه، او يعني ايه السبب؟ ولا حاجات تدخين ولا اكل حاجات غلط كتير جدا. لو انا مثلا وضعي عامل كده، لو انا عندي اي مشكله هنا، عند اي حاجه في بطني، مراره، اي مشكله في المعده، اي حاجه هتسحب ده. تاني حاجه مهمه الناس مش واخده بالها منها، طريقه التنفس، ودي مهمه جدا جدا. لو انا بتنفس غلط كده شغاله ده 24 ساعه. انا مش شغال من حجاب الحاجز، انا شغال الحجاب الحاجز لازم هو 80% وهنا 20%. لو انا اشتغلت دول 80 وده 20، فلو انا فضلت افك دي 50 سنه مش هيحصل الا لما اريح دول واشغل اللي المفروض يشتغل. فانا اخد الحجاب الحاجز، اعلمها ازاي تتنفس من بطنها، تاخد نفس، تنفخ زي البالونه بطنها وتريح ده. احط ايدي هنا وايد هنا واخلي النفس من البطن، مش كده. يعني انا احط ايد هنا وايد هنا واخلي ان بالزبط. ده كبراكتس، ان ايدي هي اللي تتزق لبره، مش صدري اللي يتزق بره، ولا رقبتي هي اللي تشتغل. يعني اعمل كده اهو. اوكي بالظبط. انا اول مره افهمها دلوقتي. انا اول مره افهمها. ليه؟ علشان اقلل الضغط هنا على العضلات دي. العضلات دي لو اتشدت بتوجعني كعضلات رقبه، وكمان بتضغط على الاعصاب اللي نازله على الايدين، وبتضغط على الاعصاب اللي طالعه على المخ. فكل حاجه من طريقه تنفس، حاجه بسيطه جدا. صح ممتاز. تمام. ميرسي يا دكتوره ايات. عفوا دكتور احمد، نورتني. ما شاء الله عليك. معلش يا دكتوره، حضرتك خبره كام سنه؟ انا خريجه 2000 بقالي كتير، خريجه 2010 ما شاء الله. ودرست الاستيوباثي 5 سنين، يعني كام، 16 سنه 17 سنه 16 سنه خبره، ما شاء الله. ماشي. دي شكرا دكتوره دكتور ايات احمد، كبرتنا. نورتني. شكرا دكتور احمد، نورتني. اشوفكم على خير. شكرا دكتور.